ديما كي نكون مزروب وجيعان هذا واش يسلكها. السلام عليكم، معكم الشيف صلاح الباتني. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم مقارونه في 5 دقائق تحبوها بالفرماج ولا بالطون ولا بصوص روج كيما تحبوا. راح نعطيكم طرق في 3 بصح كيما درتوها تجي ضربه في البنه. خليكم على الوصفه. اول حاجه نغليو الماء في الكاسرونه ونجيبوا المقارونه. استعملت مقارونه ماما كاليتي تاعها بزاف هايله، فيها انواع واشكال كثيره. نتوما ديروا واش تحبوا وحسب الرغبه، والكميه ترجع حسب عدد افراد العائله وراهي ما تتعجنش. درت لها شويه تاع الزيت وشويه تاع الملح، حطيتها على النار، هزت الغليه حسبت لها 10 دقائق وطفيت عليها. طيبتها الدانتي. نروحوا نوجدوا لاصوص تاعنا في مقله ولا في مرميطه. نديروا شويه تاع الزيت. عندي حبه بصل صغيره قطعتها اون بتي دي، مربعات صغيره. راح نذبلها، نزيد لها 2 سنات نتاع الثوم مرابين ولا مقطعين ايضا اون بتي دي. نقليهم مليح ومن بعد نجيبوا ملعقه كبيره تاع لا طوماط كونسونطري، وهي ايضا نزيدوا نقليوها مليح، نحيو هذيك لاسيديتي حتى نشوفوا اللون تاعها بدا يتغير بهذه الطريقه. نضيفوا كعبه تاع مرق الدجاج. التوابل عندي ملح، فلفل الكحل، فلفل احمر، ونقليهم كامل مع بعض جيدا مع هذيك البصله والثوم حتى ثاني يتقلاو مليح على نار اللي تكون قليله. نجيبوا هذاك الماء او نديروا كميه من الماء اللي طابت لنا فيه المقارونه، نزيدوا يعني نمرقوا به ونخليوها تقلى مليح. المقارونه تاعنا بعد ما مرت عليها 10 دقائق راح نصفيها من هذاك الماء ونضيفها لهذيك لاصوص ونقعد نقلب فيها حتى نشوفوها بدات تشرب من هذيك لاصوص. نزيدوا لها شويه تاع الماء اللي طابت فيه المقارونه، نمرقوا به شويه برك ما تكثروش بزاف، النار تكون قليله ونخليوها. تحبوا تخليوها هكا وتاكلوها يعني بالصلصه حمراء، سينو اللي يحب يدير لها الفرماج يدير لها فرماج طري ويزيد لها فرماج رابي باش تجي معلكه ومفرمجه. اللي ما يحبش الجبن ويحب يديرها بالطون كي نديروا هذيك لاصوص يعني تولي لنا صوص طوماط، نزيدوا لها طون نتاع الزيت ولا طون نتاع الطماطم كيما تحبوا وشوفوا لي النتيجه. انا درتها بالاجبان صدقوني جات من اروع ما يكون. اعطيت لكم الطرق في 3 لكم الاختيار، وفي الاخير درت لها شويه نتاع المعدنوس وشوفوا لي كيفاش تجي معلكه وميدمه من اروع ما يكون. الوصفه غير جربوها وديروها في عينيكم كي تكونوا مزروبين، هذا واش يسلكها. شهيتكم بالصحه والسلام عليكم.